الياس المالكي ان شاء الله يا ربي. حتى الفقيه حتى هو اللي طلق. علاش الفقيه شد؟ البارح. السلام عليكم الاخوان الاخوات، نتمنى انكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير. المهم الاخوان، فيديو جديد الاخوان، تطورات الاخوان في هذاك الشيء، القضية ديال التفاهة الاخوان. وهاد المرة الاخوان معنا الفقيه الاخوان، الفقيه اللي كيدخل المغرب الاخوان، تشد في المطار، مشاو دابا راه تيحققوا معاه. تطورات جديدة الاخوان، ما نطولش عليكم بزاف ونخليكم مع الفيديو الاخوان في التطورات هذه ونرجعوا. دخل المطار ويتشد. باش عرفتي؟ شكون قال لك؟ schizophrène هذا كيميتا. انا قالوها لي ولكن ما عرفتش. الله يفك سراحهم كاملين. ولكن الفقيه شنو هو السبب؟ والله ما عرفت، قال لك زوج بزاف د الناس هما عندهم واحد ال plafond ما خاصوش يفوت. اه بصح، كون غير خليته تزوجني انا بعدا. حتى انا يلا كنت نصيفط ليه demande، مع يلا طلقت قودوها. والله الا بقى فيا الحال. كيشدوها الناس الزوينين ومخلين ابو الموال. شو معك؟ اه كنضحك، ابو الموال صاحبي وعزيز عليا تا هو. ثلاثة الوردات، ثلاثة الوردات. الا كاين شي جمعية بغات تنوض في المغرب، تنوض دوك صحاب الشفرة في المناصب، دوك الكبار اللي كيضربوا الميزانية ديال البلاد. اما هاد الناس اللي كيطلعوا في تيك توك مساكنه دراوش. شوف كلشي كيطلع هنايا كيترزق على الله، كل واحد عنده شنو عنده، كل واحد عنده عائلته، كل واحد عنده هذا. ما دخلت شي واحد في هذا الشيء الصراحة، ما نكذبوش على الله. هي المالكي بصراحة، المالكي والله الا بقى فيا بزاف الياس المالكي. لا، أنا. ما يستاهلش، ما يستاهلش. triple بركاني بلع triple triple. Guys triple، ديروا شي حاجة. Triple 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 triple. مغربي وافتخر. قالوا لك لا راه غير كذوب، حقاش تلقيه ما يمكنش، ما عرفتش، ما عنده حتى شي حاجة، حتى هو ظريف. تكون يا ربي تكون. دابا بنادم واش قالوها الصحافة؟ لا مش لا، وصلتني من شي ناس وصافي. دابا باش تفهموا الدراري الدور ديال الجمعيات شنو كيديروا، كدعيك، كتعوض، كتخلص، كتنازل ولا تبريكول. انت بنادم الجمعية فيها واحد، انا شو، انا راه ما كنحشمش، انا راه كنهضر، انا اللي بغى شي. شوف قال لك اللي كيشطح ما كيخبيش لحيته. وشي وحده كتقول لك الدراري متشبهين بالنساء وهي متشبهه بالرجال. انت فين هو المنطق؟ فين هو ال logique؟ كاينش ال logique، كاينش. والسادة البقوله راه schizophrène غادي يقولوا لك غير انت ما عاجبكش هادشي اللي كيديروا هما، وانت زعما كتاكيهم. Alors غتخليك ساكت وبعيد على هادشي، انت راه عندك مرتك وعندك داكشي، وغتخلي راسك بينك وبين الروس. راه بصح داكشي اللي عندي، والله راه بصح عندك، راه فمي كياكلني غندبر عليها. حقاش شوف، خصوصا الانسان باش تكون عنده la famille، يعني خصو شوية يعرف شنو كيقول وصافي. ولكن دابا انت الا جيتي انت راك هضرتي بصح، ولكن راه ما هما ما غاديش يفهموك. ما بغات الجمعية تحيد التفاهة تبدا بشوف خيخي هي الاولى. اش كيخربقوا هذا؟ اما دوك الناس اللي كيسميوهم هما كيديروا التفاهة عندهم public اللي تافه كيتفرج في ديك التفاهة، ما شغلهمش فيه. بغيتو تحيدوا التفاهة يبداو بشوف خيخي هي الاولى. على شكون اللي عطى الميكرو لدوك الناس؟ شكون اللي شهرهم؟ شكون؟ شوف خيخي، شوف خيخي مستضفه استاذه البقوله، ما كاينش logique. هادشي راه كيضحك. كيمي طنبقى معاك غنوليو مدبرين عليها. سيري اختي الله يسهل عليك. واش انا خويا قلت لك هضر، انت كتهضر بوحدك تتسرسب. لا لا صافي، لا راه ماشي. واخر الاخوان تاع الياس المالكي الاخوان في الوقيته الاخوان فاش تنزلين اصحاب الطاكسيات والمهم الاخوان كان على وشك انه يخرج. فريق الرجاء الرياضي الاخوان تا هو تيوضع الشكايات ديالو الاخوان، وهذا الشيء بواحد الفيديو الاخوان طيروج في فيسبوك. ولا عنده الاخوان اي تعليق الاخوان على هذا الفيديو الاخوان وعلى هذا الشيء اللي واقع الاخوان في السوشيال ميديا الاخوان والتفاعل الاخوان اللي الناس يحاولوا يحاربوها في التيك توك. خلينا التعليق في ال commentaire وعطينا like، وما تنساوش الاخوان تابونا في القناه. Peace.